علاش ما كتجيش معاك اي حاجة لبستيها؟ اليوم غنعطيك ثلاثة الاسباب علاش كيوقع لك هذا ال plan. اول حاجة هو انك كتبغي تتبع ترند، واي حاجة خرجت جديدة كتبغي تلبسها، واخا انت ما عارفش واش غتجي معاك ولا ما غتجيش معاك. راه ما يمكنش اخويا شفتي ال oversize trend وانت غليظ وقصير غتلبس ال oversize، راه ما غيجيش معاك. ثاني سبب هو انك ما كتبنيش ال outfit ديالك بناء على الجسم ديالك كيفاش داير. مثلا الا كنتي غليظ راه ماشي هي الا كنتي رقيق. الا كنتي رقيق خاصك تعتمد على ال layering، يعني ال layering هو انك كتلبس طبقات. اما الا كنتي غليظ فديما خاصك تعتمد على حوايج ما يكونوش عراضين بزاف وما يكونوش ضيقين بزاف، خاصهم يكونوا جايين قدك النيشان. ثالث سبب هو انك ما كتبنيش ال outfit ديالك بناء على واحد les couleurs اللي غيجيو مع لون البشرة ديالك، وهذا راه موضوع بوحدو. الا بغيتو خصيصا ندير شي فيديو طويل ندوي على هذا ال plan هذا، كتبوها لي تحت في les commentaires وانا معاكم. اي outfit خصك تلبسو يكون les couleurs ديالو جايين مع الالوان ديال البشره، الالوان، اللون ديال البشرة ديالك. شحال عندنا الالوان؟ لون واحد. خاصك تبني ال outfit ديالك على لون البشرة ديالك. so الا بغيتو هذا الفيديو كتبوا لي تحت في les commentaires وانا معاكم.